كاع خدامين بالنهار. اللي يقول لك اليد العاملة ما كاش، كاين. الله يبارك. كاينه الناس، كاينه اللي يخدموا كل شيء شوالا. التفنيين كاين بعض الناس اللي مش هذوك، خلينا منهم. هذاك كان ما عرفتش شاد الله، ما يبغيش يخدم، تقول له راه تخدم في التراب اللي شغل عايرته، ما يبغيش يخدم. حنا رانا نسلكوا على الله وصاي. بارك الله فيك، شكرا. نسلكوا على الله وصاي. بارك الله فيك. سدير. وانت خويا؟ رمضان. انت راك موالف فلاحة. مليحة الحية. غاية. لا غاية، وانت راك موالف فلاحة، موالف. انا نطلعوها برواحنا ونزيدوها في الدولة. بارك الله فيك خويا. باش ننتاجوا. الانتاج بارك الله فيك. نطلعوها العائلة ونزيدوها في التراب. الدولة ما راهش معاونة. تالي ما كاش. شوف اسمح لي. تالي ما كاش. باش تعاونك شوية دولة باش نسقوا باش ما كاش. ما كاش واه. خاطر الجاية ثاني غير كيف كيف. وهي هي. بارك الله فيك.